وحكى لكم التجربة تاعو من الجزائر الى تركيا، وكانت فاشلة بزاف وما قدرش ال risque هذاك، وما قدرش يعني باش يكمل الطريق. قال لك خويا حياتي اولى على باري هذه ولا المانيا، ولا قرر يرجع للجزائر، ومن بعد رجع للجزائر باش يدير خطوة ويعيش، ومنا لقى روحه قال لك ما قدرش ننسجم، وعاود خمم في الحرقة. و l'essentiel خاوتي راح المرة هذه راح تكون تجربه مختلفة عن الاولى. قال لك جابوا لنا عقلية السريع، كي تسمع السريع انت قال لك خلاص احنا انا رايحين في السريع، ما كاش سريع باش تفهم الناس، سريع ما تشوفوش، ما كاش من هذه سريع، هذه فلوكه فيها volant وفيها هذاك vitesse سموها سريع. لاخاطر السريع تاع الصح تركب في semi-rigide، انا نعرف السريع فيه سباتي وكرسي، الموتور 300 طلع زوج موتورات، هذاك هو السريع، دير زوج سوايع، هذاك هو السريع. هما وهران tellement خويا عزيز، نبدا القصة تاعك من بعد ما رحت بجاية ومع صديقك وكذا والساكت ومنه. كنا في الساكت مجوز vacances، راني من دراهم راني واجد، راني نحوس برك الخيط بالتليفون، راني نشنش بالك المفيد، راني واجد للحرقه هذه قبل اوت شوي، قلت بال مازال août septembre، على بالي سبتمبر خير من اوت الخرجه، تما واش على بالنا البحر يطيح في سبتمبر اكثر من لي اوت. هيا قال لي هذا كريم صاحبي، قال لي اصبر راني باعت سيد ونشفى العيد الكبير، قال لي نهار العيد الكبير راهم خارجين. قلت كيفاش sérieux راك تهضر؟ قلت له معليش انا هذا ولا خرج نبرونشي لك يا. بديت نهضر مع هذا السيد مراد في باري، قلت له sérieux طلع، وكما كان الحال راح لوهران، وهران السيد الحق خرج، راح تسمى الخيط officiel، تسمى confiance. انا الدراهم هو الصح، كان من هاي دراهم يا خويا، هاي 85 مليون، هاي 85 مليون خويا، اللي ما عندوش وينافيكي يروح قول له نلم 85 مليون في الجزائر خويا، روح لمها. انا خويا انا والله نصيحة من القلب، كاع الناس راهم يشوفوا فيه 85 مليون هذه، بعث والدك بيهم للحج يدعيو لك يفرج عليك ربي. بصح يا خويا عمر دوك 85 مليون مالوتي واش تشري مالوتي، واش راح نتزوج بها 85 مليون؟ ما تسواش في الجزائر يا خويا 85 مليون، الحق يقال. واش راح تشري الطو؟ انا شفت فيديو من طوموبيل R25 95 عطاولو 100 وطالب 150 مليون، واش راكو حابين تهبلونا في الجزائر؟ واش دير ب 85؟ كيما يقول لك ال 85 بهم دير بهم مشروع، واش مشروع؟ واش مشروع راح دير؟ واش نحلو bureau tabac؟ واش مشروع يا خويا ب 85 مليون؟ واش خلاص الدينار حباط الدينار، هاي basket يدير 2 ملايين، الكود هذا الكود 600,000، ما نكذبوش على paquet دخان 34,000 خويا. واش راح دير ب 85 مليون؟ واش دير بها؟ واش راح نديرو بها مشروع؟ نتزوجو؟ واش نشرو الطو مالوتي خويا؟ واش راح دير ب 85 مليون؟ انا واش دير 85 مليون؟ واش راح ندير بها؟ لو كان لقيت بها مشروع ونخرج وكذا يقول لك واش انا لا غالب، حنا تحب Alger Centre خويا، كل واحد وكيفاش تكري حيط، حنا تكري حيط، حنا يكروا لك حيط، يكروا لك حيط ماشي حانوت، حيط داخل بازار يكريو لك 5 ملايين شهر 6، حيط برك وخارج برك même pas متر، تما هذا الحيط وتخرج منه هكذا متر قسمة تسطالي في هذاك الحيط وتحط شوية طابر 5 ملايين 6 ملايين. وأزمة القوة واش راح تبيع خمارات؟ واش راح نبيعو les chouchous؟ كيفاش يا خو؟ واش راح نتزوجو؟ واش راح نديرو في هاد الحياة؟ رانا عايشين فيها في الجزائر malheureusement، بلادنا شابة يا خويا عمر، normalement هادي اوروبا نبزقو عليها هادي، هادي اسبانيا هادي، واش عندنا الخير والخير والخير الخير والخمير مبزع في الجزائر، normalement نبزقو عليها هادي l'Europe، وين تبان ما تستاهلش، وين تبان هادي اسبانيا ولا باري للجزائر، ضرب عندك côte 1400 كيلومتر ولا 1500 ما قدرتش تبني هايديك، تغيدك في واحد الجهة. عندنا والدينا وفي الجزائر خويا عميمه، عندنا كيما قال لي قال لك واحد commentaire شرا، قال لك معليش الخبز والماء وانا عايشين مع وراسنا في السماء. كيفاش راك حامل الدل نتاع نوميديا متسلطه عليك يدي في les billards على نيفك. هذا في بجاية branchit له، قال لك خيط officiel، c'est bon، قال لك تمد عربون في الجزائر. مديت 6 ملايين خويا باش نشد بلاصتي. او ما تحرقت تيزي وزو، مات السيد، تخلطت. قال لك الحرقة متفاهم على 75 مليون، انا كان سيد خرج ب 75، غير تخلطت قدام منا ضربنا شهر ولات 85. كيفاش؟ قال لك الله غالب، la marine زادوا لها وما كاش منها، هما l'occasion في وهران زادوا لها. ما نعرفوش، انا ما نعرفش دوك وهران، واش نعرف زعما الحرقة كيف؟ ما نعرفش. انا اللي كنت نهضر معاه قال لك السيد confiance وتلحق ويبيتك ويخرجك ودراهمك officiel وعباد رجال. هيا صحة، شهرين وانا نستنى، راني ميت 6 ملايين وين حرقة تيزي وزو ومتجامع على 75. شهرين وانا نستنى، اصبر اصبر اصبر. اصلا السيد دا العربون والناس اللي فيه وهران ما يتخرج كاش منها. تحب تخرج تروح لوهران خو، العيون الترك هذه، العيون الترك، روح ل rond-point تاع الشمس ولازم تكون تعرف السيد. ما كاش منها تروح هكذا ترفد دراهمك وتروح وما تمدش دراهم. دراهم كي تركب وي démarrer بيك ويكون واحد معاك شايد دراهم، كي هكذا في الطريق c'est bon، انا démarrينا خلاص ولا انا لحقنا، يمدلو دراهم. هاي قانون الحرقة كيفاش تمشي حاليا، الدراهم ما يتمدوش حتى وين تركب. كاش من هادي عربون وصبر خلصني. عباد عمك واش داروا لهم؟ حبطوهم للشط وراو لهم الفلوكه وكانوا حيركبوا وداو لهم دراهم. هادي في وهران صعب، لقيت عباد تبكي انايا في وهران دايلهم دراهم. خلي خلي، هادي غربة اكثر من الغربة وهران. عيون الترك هادية 85 مليون، اي ولات 95، والعام الجاي ما كاش اللي يخرج. الصيف الجاي تشوف هذه الحرقة كيفاش خلاص. انا لقيت فاميليات les bébés، شفت العجب المعجب، نساء رجال، ما امنتش وشو صاري. 48 ولايه، عطاكوش القسنطينه وهران خو 1000 كيلو، قسنطينه 48 ولاية في وهران بنساء ورجال. انا عباد كانوا معايا كان في عدة الدار، بعت بنتها وليدها. البنات ما يرفدوهمش، شوف حاليا البنات تزيد دراهم وما يرفدوش، ولازم ميزانه، لازم توزن تحت 70 كيلو، فوق 70 كيلو تزيد. واحد كان يوزن قنطه، قالوا تخلص زوج انت زوج عباد ولا ما تركبش. الحرقة حسبت لك انت تلحق تجيب دراهمك تركب تشري billet وتروح. المهم عيط لي نشالها بالخميس هذا اللي تفاهمت مع وليدي، انا عطيت له 6 ملايين. قال لي عزدين، قال لي غدوة الجمعة ولا تحب تخرج تزيد 7 ملايين باش تلحق 85. قال لي تخرج في ال moteur 200 غدوة الجمعة وم démarrين الصباح. قال لي لازم، عيط لي بالخميس على 6 تاع العشية، قال لي لازم من 7 8 تكون في وهران. وانا tellement كنت مقنوط وستنيت شهرين وواجد هكذاك، وعيطت وسلفت دراهم ونكثر خير ربي الرجال اللي وقفوا معايا، وكما كنت نعيط نحضر يحضر، روح برك روح ان شاء الله تسلك بخير على خير. عاود عيطت له قلت له راني واجد، واش درنا؟ قال لي خلاص 7 دبر راسك، 8 تكون في وهران. هو ما كاش منها، انا خارجين غدوه بالجمعة هذه كاع ما كاش منها، باش يجيبك يضمنك نتايا جيت بيك بدراهمك في c'est bon، بصح يخرجك كان باش يضمنك وباش تخرج. الخميس démarrينا في الليل، couvre-feu وخلي هادي Alger centre، barrage البيار، هربنا له خارجين بدراهم، نحبس لك نروحو couvre-feu وحجر الصحي حكاية واحدة اخرى، خليني. ورحنا ال barrage، لحقنا لوهران، عيط للسيد قال لك اصبر على 9 نجي ليك. قال لك ما تدخلش العيون الترك الدراهم والحرقه شبوعي، ريح في وهران. ضربت وهران complet 10 على 11 ونعيط له اصبر العشية على 4 5. طب 6 قال لي اطلع العيون الترك دوكا. طلعت مزية، طلعت زوج صحابي معايا باش يعاودوا يحبطوا بالطوموبيل. طلعنا العيون الطرق دومنا، تلقينا في rond-point تاع الشمس، déjà غير لحقنا لقيتهم يضربوا ما بيناتهم، هو وصاحبو متحاكمين. كانت خرجت فاكا ولا كانت ما خرجتش ما نعرف. هذاك وين لحقت انا جوني كاع وانا ندور في وهران. كي لحق جوايه 7:30 كدا باش نخرج، راني رايح عندي دراهم. قال لك ماشي اليوم تخرجوا، غدوه تخرجوا. علاش؟ واش كاين؟ كيف جبتني درت لي la pression complète هكذا. ما خلاص دوكا كفيها عمي، ماهوش نولي للجزائر خلاص. تقول لي يحطوا لك موس في الرقبه، تاك هاي تحرق، تحب ما تحرقش روح، c'est bon. هو تاني هكذا يدير لك ما تحرقش يا خو روح. كاين 6000 بنادم حاب يحرق. هيا وين باتو بداو منا، قال لك دوك نشوف لكم دار تكروها او ماشي في بيتنا. وكان ما والله غير عشيت كاري. شحال كريت كري الليلة الاولى صحابي لا جايبهم باش يولوا لازم من بيتهم. وين حباتو في طونوبيل كريت 700,000 هذيك الليلة. والله يا خويا عميمر 700,000 مليون راحت، قسمة عشينا وقدام مليون راح ليلة. شوية هادي بسم الله مازال ما قلناها، جاي نحرق عشيت بعيد كاري. ايا غدوة السبت قداو منا، قال لك غدوة تخرج واه 4:30 وجد روحك نلقاك واجد. قال لك ما نبداش تدور لي وما تخرجش من هاد الدار، قعدوا في الدار، اللي يحب يشري لي ما يحرجش. قال لك لا خاص نجي نلقاك واجد. بعدين بالسبت كيما كان حال جاني جوايا 4:30 ب la pression، اي احبط كدا ما تدي لا sac à dos لا والو. قال لك روح كيما راك باش ما ترفدش واش دير ب sac à dos، لا خاطر يقدوكم la marine ينحولك كلش. واش راح تقول؟ لا لا ندي sac à dos. ما تدي sac à dos، لبس حوايج صح. لبسنا ركبنا في طوموبيل دانا لواحد الدار قريبه البوستر. زدت تلاقيت بعباد واحد اخرين حراقه في واحد الجهه، لا اله الا الله محمد رسول الله، يبيعوا المخدرات. راني نقول لك ما تقدرش تخرج زعما كش صح من تما تخرج. من 4:30 وحنا نستناو حتى 12 تاع الليل. قال لك اليوم ما تخرجوش. عاود عيطت له قلت له دوك تجي تديني، وقال لك اليوم ما تخرجوش. قال لي كيفاش؟ قلت له اليوم ما تخرجوش. عاود ليك كاش يخدموا هادو الحراقه باش تفهموا مليح. انا مديت للسيد دراهم، راح نمد لك ليك 85 مليون، بصح هو او شايف صاحبه هو اللي عنده الفلوكه ومتريتي معاه. انا ميت 85 مليون وهو متريتي معاه واحد 70 مليون، تما ودي معاك 15. واللي يسوق وحده ما تشوفوش، اللي يسوق هذاك اللي يقطع بك هذاك هو في البحر. ومول ال matériel ما تشوفوش انت، تسمى تشوف مول الخيط، ومول الخيط خاطئ، تسمى هو يبعثك لواحد الناس. تسمى وانا ليك من السيد وبعثني لهذا السيد، ومن السيد رايح للسيد، ومن السيد وكيزيد يبعثك للسيد، وكل واحد وكيفاش. عمي ما انا خيطي هكذايا. كاينه ديك الليلة لحقوا خرجوا ديك الليلة ديمارا معايا، انا مخلص السوم 15 عشان يتخرجوا 85 باش تشوف. انا مخلص 85 مليون ومن بعد ولات 75 مليون، موتور 85، مغامرة الموت صح. خلاص ولينا نشوفوا الموت ولا الرجوع، ولا نقعدوا في هذا البتم. وكرهتها وهران، وهران تقول لي وهران ماشي كرهتها وهران، stress. ولينا نعرفوا البحر surtout calme stress. قلت لك الغربة تبدا في وهران. هيا السبت ما خرجناش، قال لك ما كاش البحر مش راح يطيح خويا. قال لك يطيح بالاربعاء ولا بالخميس. كنا السبت وصحابي بعتهم بطونوبيل الجزائر ودراهم مع السيد. واش راح ندير؟ راك في ليطو واش راح ندير؟ لا لا رجع لي دراهمي ونولي بالخميس. قلت انا نستنى calme كيما كان الحال. الاربعاء والخميس طاح calme، ما خرجناش بالاربعاء الخميس. خرجوا اللي كانوا قبلنا، اللي كانوا يستناو قبلنا. خرجنا حنا الشارع، الروجي اللي درت معاه فيديو. ايا لحقت السبت تاع اللي موراها كان calme صح تاع 3 ايام، استغفر الله يا رب، calme تاع 4 ايام ولا 3 ايام، المهم هكذايا. السبت جاو رفدونا صباح ليك، ومن بعد كي وقعت في ال sérieux رفدونا الصباح ربي جواه 9:30 هكذاك ب la pression. تشوف رفدونا في طونوبيل، حبطونا كالفاكو هادية ولا كالفاكو يعرفوها. تماك شفت، تماك امنت باللي صح اليوم راح نخرج، مانيش في الدار. انا بدين شفتهم يدوروا هذوك صحاب 115 و la mafia ال cagoule. تسمى امنت ايه من الاخر بال cagoule وانا وكاع مطروشين بال cachet. ما كاش واحد صحي اللي في الفلوكه، ما كاش اللي يسوق، ما كاش، كاع ضاربين حبوب مهلوسات. واللي يسوق الذر اللي تسوق. اسكت، خليني اسكت، انا جي اسكت من الدر هذوما، اسكت اسكت اسكت. واش صرالنا يا خويا ميمار؟ واش شفنا؟ هبطنا ركبنا في الفلوكة، هربوا بينا لواحد الجزيرة غير تماك، حطونا في ال rocher. اوه واش كاين؟ l'essence مستف، العباد غاشي، الكوفيطات. وراني نقول لك في هاد ال rocher، هاد الجزيرة غير تماك، راني مصورهم déjà كاع ومفيلمي كلش لتم. لحقنا على ديك الجزيرة خلاص ما نقدرش، دوك كل واحد وش بو ايفاكات. هذا تاع فارس اللي يسوق، هذا تاع انا نقولو ابابي هاد الاسامي، وهاد ال groupe تاع ميمور، وهاد ال groupe تاع جمال. في هذاك الجبل والله يا اخي، في هذيك ال rocher على الجزيرة غير تما، ماشي جزيرة تخرج الدور la côte تما، ما كاش تدخل à pied ولا marine ما تدخلش لتماك. علاه؟ ما تدخلش la marine وما تقدرش تروح à pied، c'est bon، لازم فلوكه باش تعاود تخرج la terre، باش تخرج للطريق لازم فلوكه، لازم فلوكه، تخلي فلوكه تخرج بفلوكه. حطونا على 10:30، هكذا خرجنا على 6 تاع العشية، لا ماكله لا شراب، داينا ب la pression. مزية كاين عباد اللي تما مضربوا رحلة عاودوا طلعوا تما، كاين اللي يعطوك تاوعنا راه نشرب راه ناكل هكذا فرماج، كاين اللي جابوا معاهم تبناج، اللي عندهم خيط صحيح، المعرفة صحيحة، يحبطوا بالتبناج، تشوفهم بعدا صح الخيط صحيح، مخلص الاخر الاخر مخلص. كنا في الاقل واحد 70 بنادم، 70 ما نقول لك 80 كاعهم خارجين. هادوما بداو يرفدونا من 5:30، تجي فلوكا يا تاع الفاكا تاع عمر اطلع، وكي يركب ماشي هما راحو، هم يدوروا غير تم بيهم رايحين جايين يطلوا la marine. فاكا تاع فيصل اطلع، الفاكا تاع فلان اطلع، جات فاكا تاعنا اطلع، موتور 115 Mercury، كنا في 14 بنادم. قلت لي 85 قبيل. اصبر، انا بدي انا مخلص 85 مليون على 115 Mercury، فاكا مع اللوجي او حنا ظل الفلوك اللوجي. déjà اللي يسوق في عمره واحد 25 سنة 27 سنة، باين كاكولات بصح دراري صغار، صح تعرف تسوق البحر، تعرف تسوق هاد الفلوكة، بصح الموتور ما تعرفلوش. بصح تعرف تسوق، انت وليت البحر تعرف تسوق هاد الفلوكة، تسوقها تعرف تقطع الموجات تعرف، بصح الموتور كي يطفى انت ما تعرفش تنوضو او طاح لك en panne. انت ما لازم تكون كي تحرق باش يديرو لازم يكون واحد تاع مولا صح تاع البحر، وليد البحر كي يطيح الموتور ينوضو. 115 حبيبي مشينا 70 كيلو طفى جديد، طفى. واش طفى؟ قلنا بالك l'essence، واش كاين؟ ما على بالو السيد. اضرب نضرب نضرب، طفى بينا على 11:30 تاع الليل، اضرب نضرب نضرب نضرب. مزية كان هذاك ال roger mécanicien مع واحد patience وليد بومرداس يخربو هذاك ال roger mécanicien ولا mécanicien تاع موتورة تاع، وكيما كان حال كان يقول له نحيتو هاد ال fuite نبرونشيو ال tuyau direct ال moteur، لا لا، بدا يقول له تكولي لنا الموتور وكذا. ومن بعد السيد ولا خايف، واش كاين؟ قال لك عندك لو كان ديك بدنا la marine نصبرو نتفاهمو في كلمة واحدة، كلمة واحدة خاوتي حنا شرينا ال matériel كيف كيف وكذا. على بالي واش نتسمى، وليت نقول مالا ان شاء الله تقبضني la marine وما نموتش. ولينا نستناو في la marine ان شاء الله تجي la marine، كاش فلوكه تجي 70 كيلو، لا réseau لا والو، الموتور مع الفلوكه كاع رقدت، انا واحد منهم والله يا خويا عمي ما غير الفلوكه كاع رقدت، قعد غير هذاك ال roger وهذاك البوماداس، كي رقدوا هذاك شوافره شوافره ورقدوا خلاص. قلبوا لي كان l'essence مشمخ بالماء، قلبوا البيادن، نحاو هذاك ال fuite نوضوه. موضوع جوايها 4:30 ل5 تاع الصباح، ناض غير ناضو كاع في الفلوكة. عاودنا دخلنا عليك، عاودنا دخلنا عليك، قريب متنا déjà ب70 كيلو كاع، ما عاودنا دخلنا. تعاود تمريني في الجزائر اخويا، مشمخ complet و blessé في رجلي. انا تقصت ما بين الفلوكة وال rocher كي كنت راح نركب. او تكسرت؟ والله ما تكسرش، تنفعست تنفخت هادي على ركبه، وكنت الدمومات وكذا خارجين. هادي هذاك غير كنت خارج، كنت راح نركب، تقصت ما بين الفلوكة وال rocher. تعاود ترميني في هذيك الجزيرة خويا على 7 نتا تاع الصباح، 6:30. جابوا لنا زوج قرع ما وواحد 5 حبات كرواسون ولا 8. المهم كيما مايد 85 مليون وخرجنا 70 كيلو قريب متنا. السيد هذاك الروجي مزيا، عاود نوضو، عاودو حطونا في الجزيرة. ديك هادي الحرقة هادي راهم يهضروا السريع وروح خلص 85 مليون، و باش تشوفوش نتوما راح تموت بدراهمك وتموت. عمونا في الجزيرة، جابونا 8 حبات كرواسون وخلاونا حاشا كل كلاب مشمخين من الفوق للتحت خويا، لا حوايج لا والو. كانوا blessé و blessé في رجلي، فرعوس دمومات، مزية مزية ربي كاين امور عباد رفدوني، كانوا فوق ال rocher كام كانوا يعاونوا فيا، واحد منهم هذاك الروجي. زدنا ضربنا journée حتى 6:30 تاع العشية، عاود جاب le même moteur و le même فلوكا، قال لك c'est bon خدمناه، كان به الاخر راهو يطير، راهو c'est bon راهو مريقلي. واش راح دير؟ ما تركبش. واش نقول له؟ ما نركبش، راني في الجزيرة، واش راح ندير؟ دراهمي فوقها، واش راح تقول له؟ لا لا ما نركبش ما نخرجش خلاص، تنمو تلحق blessé، واش راح دير؟ تركب بلا بزيتك. عاودنا داك ال groupe عاودنا ركبنا فيه، بدينا نمشيو نمشيو، بدا رايح جاي رايح جاي. هو normalement يمشي 60 في الطابلو، كي بدينا نتحلبو ال GPS كيفاش عليك تولي تعرف، normalement يمشي 60، شحال كان يمشي؟ 30 30، ما راكش طبع، قال لك راهي بزاف la charge. تم واحد 100 ليك، حنا كنا بال 100، كان جاز واحد علينا 100 كنا خارجين، قال لك نقص، دانا واحد معانا قال لك نقص، نقص لنا واحد، هذاك الواحد راح ما يقعدش، ياك تمشي بلا عقل، ما يقدرش يمشي معاك بلا عقل، يقبضونا. عاود ضرب دخل هذوك الزوج، عاودو دخلو، قال لك ما نخرجوش خويا، قال لك دوك يجوا زوج شوافره وما يخرجوكم. شكون زادو جابونا؟ والله يا خويا زوج شوافره في عمرهم واحد 19 سنة، واحد في عمر maximum 21 سنة. انت راح تحرقني sérieux دوك راني مايل نتايا، وحق ربي يا خويا عميمار في عمره 22 سنة وزادوا نقصوا 3 عباد. سبحان الله هذاك ال cent quinze في الشط يطير، بصح كي يولي في الغرق ما يوليش يطير. كي كانوا يسيو فيه يلحق 55 كام، انا نسيو راني نشوف فيها ويجري 55 ويطير، تسمى هكذاك تقدر تحرق فيها. هيا عاودنا تشارجينا خرجنا 30 كيلو هكذاك، شحال نلقاهم فلوكا مقاريه واحد 25 فلوكا بالفاميليات خارجين على الشط، واحد 25 فلوكا كاع مشارجين. قال لك اصبر نخرجوا كاع كيف كيف. انا تماك صح تتسولاجا شوية 25 فلوكا، ايه علاش هذا ولا شتا هادي ترفد هدايا 25 فلوكا بنسى بالدراري ب les mineurs بكاع كيما حبيت، en famille بالخيات بالدراري بالكلاب، وحده كانت رافده caniche وحق ربي والله يا حفيظ ال caniche وحرق. ماني نحكي لك ملي بيبي في هذوك 25 فلوكا وشكون يتهضروا ويتبادلوا الماكلة بيناتهم. نستناو 11:30 باش نديماريو cortège، خلاص الحرب غزة راح نستعمروا هذا. انا نقطعك هنا برك، هذو 25 كاع سريع والله بوطيات normal. السريع قلت لك هذا السريع ما اكزيستيش شوية، السريع يجي فيه سباتي وكراسه موتور 300 طلع، هادوما لي فلايك العظمة هادي فيها صح كاع فيهم volant، فانا نعيط لها فلوكا انا هادي، هذا ماشي سريع. موتور 85 وطلع 115 100 200 هاد 25 115 100 285 ومختلفين زوج 115، حنا كنا ب 115 ميركوري. 85، كان الاخر 100، الاخر ياماها، الاخر سوزوكي 200. عمريك الموتور ما كاش فوق 200 وما كاش تحت 85. ما كان عمريك واش كانوا تاع ديال 25 في دوكا، بنسى بالدراري بالعباد كاع مشارجيين. حنا تلاقينا بهم، قال لك نخرجوا ويتعرفوا الشوافره قريب كاع يتعرفوا ولاد وهران. هذا يتبادل الماكلة مع هذا، وال mouvement يدور الاخر، حبيبات ياكل منا فرحانين. حنا واحد soulagé نا كي تشوف au moins نخرجوا في غاشي، ما خرجتش وحدي انا، واحد قلبي au moins نخرجوا في cortège. ولا la marine قبضت زوج فلوكه ولا ثلاثه، ما تقبضش 11. شحال راح تقبض 11 في 25 فلوكه؟ شحال راح تقبض هاد la marine؟ ما تقبضناش كاع. وحق ربي غير تقولي رانا حنستعمروا هذه اوروبا. آية لحقت 11:30، الله أكبر هكذا، بالله أكبر، بسم الله، نوضو المواتر démarrer، بداو مع الظلمة بدا démarr ينا، رانا نمشو إياه 85 وجايز علينا حبة même أو راح خلاص. ومن بعد الفلوس ما ولاوش يبانو الفلايك هذوك، داير صغار خافو. حنا واحد دوك تولي دوك تعاود تدخل بينا سي محمد، شدوك تعاود عباد يقول لك دوك كمل بينا، وانا نقول لهم دوك تعاود تدخل بينا. هاد الموتور وطاح بينا البارح en panne يا خويا، ما خرجش، وعباد ما على بالهمش، قال لك روح انا ما نوليش. كيفاش الناس دوك نتلاقاو بيهم؟ كيما كان الحال لحقنا واحد 10 كيلو على الشط ويطفالنا الموتور، مزيا كان ال réseau. عاودنا دخلنا، بقى واحد 10 كيلو على الشط ويطفى الموتور. كيما كان الحال قلت لكم، راك تشوف ربي كيفاش موتور نملتم عيط كي جاو التم الحق لله. عاودو جاو في لوكار رفدونا داونا لواحد الدار، كل واحد وين dispatcha. خرج groupe، قلت لك مخلطين. انا واحد جاي ماشي في 11 بنادم، انا بنادم وحدي جيت، ما جيت لا مع صحابي لا والو، طحت في 11 بنادم. وهذوك البنادم هذاك القبايلي جاي وحده، كل واحد من جاي، بصح جايين عند بنادم واحد فلوكا مولشي هو واحد، وهادو كل واحد من جابوه. ايا ركبوني لهاديك الدار، هادي deuxième رحلة. عيطت لمول، عطيت له دراهم، قلت له شتات الموتور يا خونا ما خرج فيه. وهاديك غدوة من داك كنا نشفى ثلاثة وقيوس في رجلي يا خويا عمر بثلاثة. عرفت واحد زوج قسنطينيين، قالوا لي اسمع، قالوا لي كاين خرجة في الموتور 85 75 مليون، سيدي خدم aller sans retour. قال لك خارج نقصان essence، قال لك انا خارجين في 11 بنادم كاع رقاق، وقال لك نخرجوا من les Andalouses. قلت له ليك ليك من ولات ليك جاي انا من الجزائر. انا عيط للسيد، قلت له يا خواني تبليسيت، ما حبيتش نقول له راني خارج من les Andalouses، خفت ما يعطينيش دراهمي. كيفاش يقول لك راح تحرق معايا ومن بعد راح تحرق مع هذاك؟ قلت له راني حابط للجزائر خويا، تبليسي تشوف رجلي ما نحركش خلاص، c'est bon، moteur طاح بينا زوج خطرات en panne. قال لي ما كاش مشكل، سمح لي. بداو منا جاب لي الحق، الحق دراهمي جابوهم لي سوا سوا خويا. انا واحد confiance، لاخاطش قلت لك السيد confiance اللي بعثني من الجزائر، جابني دراهمي سوا سوا. تهلا طب جاو يرفدوني ذوك القسنطينيين، رحت رفدوني على 6 تاع العشية، خارجين على 2 تاع الصباح même الموتور 85، démarr ينا 2:30 تاع الصباح، لحقنا على 6 تاع الصباح. شحال من ساعة؟ 4 سوايع، بصح ما طفاش الموتور، بلا GPS، خرجنا غير boussole، boussole وتليفون. و11 عندي les vidéos نبعثهم لك وتشوفهم. même ضربنا 4 سوايع، طحنا في هذيك الجزيرة، نسيت وش يعيطوا لها، قدام ألميريا. المهم ربي مدريسي، انا واحد منهم كنت نقول لهم ان شاء الله تقبضني la marine، انا ما نقدرش نجري خلاص، راني blessé انا. المهم نلحق برك لاسبانيا، نلحق برك لاسبانيا. دفاع برك كنت ديك ربي واش كتب لي، دفاع برك، وكنت ماشي مكسر ما والو، رجلي كانت ملفخه كنت نمشي عليها. لحقنا لهذه الجزيرة، رمينا ال matériel، بدلنا حوايجنا، وعندي فيديو كي كنا نمشي وخرجنا. قلت لك. كاين مراركا يقطعوا لتماك. المهم لحقنا لهادي الميريا، كاين مراركا يقطعوا لك حبيبي، عنده fourgon يقول لك فيها 80 كيلو، وانا كاين تليفون مابسيه ما فيهاش 80 كيلو. من حطونا زعما الالميريا l'agence يقول لك 100 اورو، من بعد كي traiter معاك 70 اورو، هي كاين 40 كيلو خويا. 11 بنادم واحد ما عطاني اورو خويا. انايا طاحت لي واحد 100 اورو، طاحت لي في الفلوكه في البحر، l'essence و bougies وبدل منا، راحت 100 اورو لي شوي يجيب. ولا كي قبل كي كنت نطلع parce que تتشمخ من الفوق للتحت، راح تتشمخ من الفوق للتحت. المفيد كي لحقنا قال لك الشاشة راني عنده 70 اورو وجا مغربي يدينا. قلت له معليش نهضر معاه انايا parce que غير انا كنت مزيري، كانوا قسنطينيين، كانوا شدارفة، كان زوج قبايل، كانوا مخلطين، وغير انا تزيري، كانوا زوج مهران. وقت تعرف العنصرية تاع Alger كيفاش، الله هكذا زي ما نكذبوش على روحنا، ما نغطروش الشمس بالغربال خويا، هذا هكذا الجزائر تمشي خويا، معنصرين وبالك يترافدوا الجهوية وكمال لله، وكاين ولاد الفاميليا. ودوك نحكي لك عباد شراو لي انايا في الميريا ticket خويا 25 اورو، قعدوا يحوسوا عليا ونراه تزيري هدايا. حكينا الاحداث المتسلسله. لحقنا قال لك المروكي هدايا 70، قلت لهم انا ما عنديش، ديروا لي كاش 10 اورو، كو في 11 5 اورو نجي معاكم. قلت لهم معليش لاش تنهضر، قال لك ما تهضرش معاه ما تهلك الناس السوق يا خو. قلت لهم انا خاوتي ربي يسهل، انا جيت وحدي نكمل وحدي، دوك نخرج انا نحوس على l'Allemagne خويا، ولا الدولة la police تجيني نفعوص، انا يدوني سبيطار خويا. مكسور وما رحموكش. انا déjà ني blessé، انا تجي l'ambulance تديني خلاص. انا المهم كي لحقت لاسبانيا c'est bon، ما كنتش ترجعوا للبلاد، c'est bon راني سلكت من البحر خلاص، نحيت بزاف واحد العفايس من راسي. دوكا حتى منا يقول لك غرباتك تبدا باب داركم. ايا تماك عباد جاو معايا زوج قبيليين كانوا 0 اورو تاني، تلتم déclaraو مشاو رافدين اورو. واحد والله يا خو ولد صغير قسنطيني هو اللي ضرب معايا، لاخاطش كان خارج معايا في هذوك تاع 115، هو اللي قال لي روح نروحو 85، قال لي والله غير نجي معاك. كانوا عنده هو 80 اورو يخلص 70 ومن بعد كيفاش غير الاميريا ليك ربي. مشينا واحد كيلو زوج كيلو، même pas زوج كيلو، واحد الكيلومتر هكذا، حبسنا فيتو كحل سبنيولي، قالنا نديكم 35 اورو. إيه اسبانيولي، هما يخدموا في هذيك la côte على بالهم، يخدموا بالحرة على بالهم باللي حنا حراكين هذا وين لحقنا ويحطك في الميريا. هذا اسبانيولي ما مروكي ما والو، وجا فيتو عندي فيديو فيه. قلت لك كي كنا نمشيو هذاك الكيلو لقيت زوج دراري les mineurs من معلمة، هما معايا زوج صغيرين في باري من معلمة les mineurs، والله في عمره واحد 16 واحد 17، زوج خاوة. هيا كنا تما ولينا في 4، حبسنا قال لك 35 اورو، وانا نهضر معاهم نقول له رجلي وما عنديش، قال لك 25 اورو نحطكم في الميريا. قسنطيني قال لي انا نعطيك 20 اورو، هادوك قالوا نعطوك 5 اورو يلا نروحو. ليكم النية الاخرين خلصوا 70 اورو، حنا 25 اورو. كي لحقنا الالميريا شافونا بلي حبطنا مع داك الفيتو اللي كانوا معايا في الفلوكه، ما فهموا والو. قلت لهم ماوليك 25 اورو، شتي المغربي واش داروا لكم؟ مانيش نهضر، هاي تسمى المغربية ديا وينافيكي، ماشي سامع بك في غربه تاني، ولمهم في partenaire مدزينهم كاع في partenaire مدزهم وحطوهم في هادي الميريا. لحقنا l'agence تلحق غير الجزائريين، شدو اي حراقه تقولي راك في خروبه، شدو اي هكذا باينين. انا ما فهمتش انا كيفاش هادو la police ما داوهم باينين، شدو اي حراقه في l'agence، déjà ما كان لا بوليسيه لا والو، وهادو ما كاع رايحين لفرنسا، كاش اللي يقعد في اسبانيا هادو كاع، وكل واحد كاش. تماك بديت naviguer خاوتي كاش ما تعاونوني نشري ticket، حتى 9:30 تاع الليل. واحد برجي عطاني 10 اورو، وما كنتش نقصد كاع الناس، ماشي مالفين، والله غالب صراو لي حادث، ماشي مالف لي نطربو ولا عندنا والو، نحشم ما نجيش نقول لك عندي واحد. المهم واحد برج عطاني 10 اورو، واللي سمعني كان شرا لي واحد ticket قعد يحوس عليا حتى هو، قال لي شحال ناضي، قلت له والله غير هاي لك 10 اورو، قال لي هاك ticket، هاك 10 اورو. وين شرا لي ticket aller compte، قال لك تركب بعد 9:30 لحق 4:30 تاع الصباح. و même temps قال لك خويا ولا عندك معرفة في فرنسا ولا صحابك داوما، قول لهم يشريو لك par site billet مع aller compte لبرشلونه، يشريو لك par site ويبعثوا لك في ميسنجر توريه له تركب. قلت لهم لو كان قلتوا لي هكذا مع الاول راني ما قصدت حتى واحد. ومزيان car فيه انترنت وين تشارجي، كان فيه ويفي. كيما كان حل، عيط لواحد صاحبي والله غير شرا لي ticket، قال لي حتركب على 5:30 مع aller compte تلحق 12:30 تاع نهار برشلونة. راني خارج على 2 تاع الصباح من فلوكا، لحقينا على 6 تاع الصباح، ركبت على 9 تاع العشية، هذا مع aller compte لحق 4 تاع الصباح ماشي راقدين. خرجنا من هذيك la gare في aller compte ما تقدرش تلعب la gare، la police باينين باللي حراقة، خفت يقبضوك ويزيدو يدوك لل centre ويفيشيوك. بتنا في واحد جنينة هذيك الساعة باك التم خرصوني زوج ناموسات وين الفاس. با با با. وحسيت وحكيت هكذاك و normal، زوج ناموسات قاسينات الناموس البلاد حنايا، قرصونا زوج ناموسات. انايا مشيت لحقت 5:30 تاع الصباح، ركبنا في ال car، tellement رجليا كانوا متبقين الدم ما كانش يلحق، فاهم؟ وانا راقد ونوض رقدت، بدا السطر الواعر وتنفخت رجلي ولات زرقاء وخدم l'infection تمتم. انا لحقت 12:30 للبرشلونة خويا، فتح الباب ال car طحت للتم، خلاص جاو ليا الحراقة، قلت لهم خاوتي غير روحو، انا حتجي ترفدني منا l'ambulance، c'est bon عييت خلاص، bah c'est bon كيما يقول لك، با ما قدرتش نزيدو. جا واحد المروكي ولد صغير معنا agent sécurité يهضر مليح اسبانيولية، قال لي واش بيه؟ قلت له يا خو غير قول له يجي l'ambulance تديني سبيطار راني مكسر رجلي، شافوها منفخة. قال لي تقدر تمشي؟ قلت له مانيش قادر نمشي. من تماك جات l'ambulance رفدتني للسبيطار، دخلت لهذا السبيطار نحاولي حوايجي، test Covid، les analyses، ريحت 15 يوم وانا هي بالسيروم تاع l'infection. قال لك ما حبوش direct عملية t'opérer، حاجة قريب تلحق لك العظم، واش راح دير؟ نوبيري اوبيرينا هاي اوروبا وايلك 85 مليون، والحمد لله يا ربي، يعني الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي اللي ما تقطعتش رجلي وما صراوش بزاف، الحمد لله. لو كان في الجزائر يتقطعت رجلي. المفيد كما قال لك شكوى لله، ماشي حنا غير سبع ميما، والله غير رانا جايزين عبر سبيل في هذه الدنيا، حنا سبع برك، اللي يعاونك واللي يدير لك سبع. اش قلت لكم بعد تليفون هادو القور، وليت نقول انا هادو هما المسلمين، راني مصطفى باش انا رجلي تقطعت زوج عمليات، قلت لك نحاولي مراكويس داروا لي تماك السبيطار وين كنت قابض فرنسا، قال لك ما تقدرش تقعد هاك، ضربت شهر زيادة، قال لك ندوك لواحد ال centre، هاد ال centre جاي برشلونة، هاد ال centre تاع غير مضروبين عميمة، وكاين واحد أو كاين هنا والله واحد مروكي واحد مدرقانو، كاين زوج واحد عباد كبار مراركا، كاين شبوعي لهنا كاع مضروبين، blessés واحد كسر كاع les blessures الواعرين عندهم، كاين مرضى بزاف عمر شبوعي مقيوسين ومرميين لهنايا، شبوعي عباد ضربتهم طونوبيل داير بروش، كل واحد واش صاريلو، كيما داير المغربي هذا كي حكيتو ولا حبيها، هذا ضربوه لرومانيا، قبضوه والله ضربوه لرومانيا، تكسر له العمود الفقري 5 شهور ولا 6 شهور شريطة، دوك عنده يا ربي واحد 4 أيام اللي نحالي piquet أو يمشي داكا داكا. خويا عز الدين الغربة والله ما سهلة يا عمي مرة، والله. لحقت السبيطار وليت نقول كنت مليح في بلادي يا عميمه. لكن نكذب انا وتندم، تندم وتبكي وش داني وش جابني لهاد البلاد، ومن بعد من داك تقول واش صح البلاد فيها وعليها. مانيش نقول لك الجزائر مليحة مليحة مليحة، ومانيش نقول لك عيانه عيانه، بصح اللي عنده ياكل ويشرب وعنده قسمه يدخل. انا واحد منهم ندمت كي صارت لي l'opération، والحمد لله راني خاسر دراهم وخاسر صحة عمر. صح مشكلة كام خاسر، خليني دوك دراهم مخلوفين نبداو نخدمو نجيبوهم، والصحة. ولو كان مانيش هنايا في اوروبا، ولو كان ما رفدتنيش l'ambulance عمر، ومزية قلت ما كاش واحد يعرفني يجي خباني في دار. لو كان خباني واحد في دار ويعطيني كاش دواء ناكل، يقول لك هاك تاع infection كدا ومنا، والله غير تتقطع رجلي. بعيد الشر بعيد الشر، فهمت عميمة؟ وكل واحد وكيفاش، كيما قال لك هذاك صاحب Uber شاري moto 1000 اورو، شاري compte 1000 اورو، وال compte يدير لك 5000 اورو يغلقوه لك. احسب دخان والكرا تاعو وكذا، ما كاش اللي يكذب، هادي اوروبا وكل واحد وكيفاش. كوارد عندك كوارد تنافيغي، وكل واحد واش مكتب له ربي. يعني معانا يا عباد راهم لحقوهم خدامين في فرنسا، كان معايا هذا، كاين عباد لحقوهم يخدموا، عندهم فاميلتهم، عندهم تدعيم. عنده كل واحد. كاين دوكا حاليا عباد بايتين برا. كاين. وحق ربي يا خوتي غير صاحي لك، ماشي كاع ماشي كاع، بصح شتهم بعيني، الله غالب عليه ما عندوش سيد ما يسرقش، الله غالب ما يعرفش يسرق، الله غالب ما كاش اللي يشوف فيك لهنا، شكون راح يشوف فيك؟ ما عندك surtout ما عندكش لغة باش نهضر معاك بيدي عميمر، باش نقول لك اعطيني ناكل، باش كيفاش شكون راح يشوف بيك؟ انا ماشي مسلمين، انا ما يسمعش بيك. هذه الغربة كيفاش لو كان تولي تحوس على العرب تاوعنا، والعرب تاوعنا كاين اللي خاربينا وكاين ملاح، وكمال لله، ماشي الناس كاع كيف كيف. وان شاء الله ربي يلاقينا غير بالرجال. السيد راه ما يعرفش من بوطي السبيطار، كاع السبيطار مازال ما شاف برا. والله غير من بوطي للسبيطار. والله يعني من غير اوروبا ما نعرفها. لسه ما شافهاش. مازال ما شفت هذه كاع اوروبا، راني شايف القور والسبيطار. دير في راسك الغربة والله ما سهلة هذه اوروبا، والجزائر كرهناها ونروحو ونريسكي وريسكينا بحياتنا، ومازال بسم الله ما قلناهاش يا عميمر، ومازال واش مخبينا ربي علمو لله، واللي مكتب لنا ربي ندوه، حد ما يدي حد كما يقول لك. صح كاين. والله غير حد ما يدي حد، واش مكتب لنا ربي ندوه حبيبي، وان شاء الله فيها خير وخيرها في غيرها، وماشي غير انا.